بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، بكل الفخر والإعزاز يسر تغريدات المنشاوى أن يقدم لكم هذه التلاوة المباركة.
يا سيدي الله يفتح عليك. يا سلام. الله يفتح عليك يا شيخ. وما أدريك ما يوم الدين. الله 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 الله. ما أدريك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. لا العظيم ليلة فيها مدد وحياة النبي. لا يا أكبر. السلام على الفن يا أخي محمد. الله أكبر. الله أكبر. يا النبي. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. سلام يا سلام. والأمر يومئذ لله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. أنت ضريح المعاني. وليال عشر. والشفع والوتر. والشفع والوتر. والليل إذا يسري. هل في ذلك قسم لذي حجر. والليل إذا يسري. هل في ذلك قسم لذي حجر. والليل إذا يسري. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ما شاء الله ما شاء الله. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. الله النبي. الله الله
بسم الله الرحمن الرحيم والفجر ما شاء الله ما شاء الله وليال عشر والشمس والوتر والليل إذا يسري هل في ذلك قسم حجر والليل إذا يسري هل في ذلك قسم حجر الله النبي ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وَأَدَاء الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ الله النبي افتح عليك هذا حق الله يعينك ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد الله يا سلام إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد صلوا على النبي اللهم صل عليه وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين جابوا
الصخر بالواد وفرعون الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك وأما إذا ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن ربنا حج محمد 33 كذا الله أكبر وأما يوم ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين الله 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 وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وجيء ربك والملك صفا
ربك راضية مرضية. الله أكبر. الله. أيها النبي على مهلك خلي بالك معانا. الله أكبر. فادخلي في عبادي